انت بطل وشجاع. ها؟ انت هنا جاي تتسوق لو تشتغل؟ لا، اشتغل. تشتغل. ايش قد سبع؟ ايش قد بطل؟ تعال هنا يمي، تعال خلي افتخر بيك قدام العراقيين. بين ساعة تجي؟ اجي بال5، مو بال5. 5 الفجر؟ ايه. ايش تشتغل يا حبيبي؟ انا مو ابيع، انا مو ابيع. شو تلم؟ انا مسواق وابيع. ها؟ انا مسواق وابيع. ليش تبيعه؟ ابيع ب2000، 3، 4. وين تودي فلوسه؟ اعطيهن لابوي، اعطيهن لابوي. ابوك ما يشتغل؟ لا، يشتغل عماله. وين بيتكم؟ برا السكة. انت بيام بتداوم بيا صف؟ ما دوم. بطلت؟ إيه. ليش؟ ما لا. تكرهها لو على مود العيشه؟ لا، اكرهها. ايش تتمنى انت؟ اتمنى اقعد بالبيت واسكت. ليش انت تجي هنا تتعب؟